شوف شو اخباركم مع اسدي. رجعنا لكم فيديو جديد يا شباب على لعبة Clash of Clans في القناة. طبعا اليوم شباب راح نهجم هجمة، طبعا شباب راح نهجم بالهجمة بالحرب. مثل ما شفتوا احنا متعادلين هسه ويا هذول الزواحف القابين، راح نهجم عليهم بهاي الهجمة الخارقة الحارقة مالتنا. هسه كم شجرة عندي هنا؟ عندي، يلا خلنا نهجم هذه. ياهو ياهو ياهو، استكشاف، خلنا نستكشفه. والله هذا مناسب. okay، نجمع على هذا وعمرنا. الله، هسه شو نذب هذا؟ ما يطلع، ما عنده دعم. حلو، روح تفليش، هذا تفليش تفليش تفليش. هذا شوي يعود حماية، يعني يساعده. يعني وين شنو الدعم؟ خلينا نذب الدعم. يما عمالقة، يا بالعمال. نذب التسريع هنا، نذب السواحل السواحر السواحل، نذب المفجر المفجفج المفجر. الله على العمو، يذب هسه الهيلر. يلا هيلر، يلا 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 يلا. يلا نذب ال Hog Rider ونذب الملك ونذب السواحر الثلاثة. حلو، صار هجوم بالجو. لا، طلع الإعلان، خرب انه خرب انه. لا، ارجع على الهجمة. نذب تسريع هنا وتسريع هنا. يلا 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 يلا. طبعا شوف بس انا قاعد بالحر يعني المولد. يلا هذا مو شغل. يلا علينا. حلو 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 حلو. القرية نصها انمسحت، القرية نصها انمسحت. الله علينا عمي، شنو يلعب؟ شنو نشوف هذا؟ هذا العملاق البحر ما يقدر. يلا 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 يلا. أظن عاد سوينا 80، يلا أكثر من 80 والله. شوف 83، 84. يلا يلا ما بخش. يلا يلا فشوا المدافع، فشوا بشرفكم، فشوا سو بايب يا حبيب، فشوا المدافع. حلو حلو، الله علي، انا فلش مدافع ومات هذا. حلو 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 حلو. okay هسه راح يفشون هذا، بس كون يفشون المدفع. لا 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 لا، هذا راح ينقرون المدفع. لا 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 لا. حلو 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 حلو. لا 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 لا. كوني فشونة، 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 كوني فشونة. يلا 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 يلا. سو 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 سو. yes babe، yes babe، yes babe، yes babe. الله علينا، ومسحنا القرية في تاريخ Clash of Clans. مسحنا القرية وثلاث نجوم الأفضل والجديد وثلاث نجمات عادة. هلا هلا يلا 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 يا حبيب يلا. هسه شنو ال clan؟ انا كنت راح اكتب لهم هجمت، لا هجمت وفزت في ال clan. حلو، كتبت لهم هجمت وفزت في ال clan. بقت لي بس هجمة واحدة وورا التصوير خلف الكواليس اسويها. ورا خلف الكواليس شنو؟ وين قاعدين نحن بماينكرافت؟ طبعا انا صراحة شوف اطلب تحدي من عندهم وشوف يلا تحارب وياه. يلا شنو هسه؟ ظاهر ما يريدون. شنو ما حد قاعد على الكلان؟ شنو السالفة؟ طبعا شباب، لهنا وصلنا نهاية الحلقة. إذا عجبكم المقطع سووا لنا like واشتركوا بالقناة لو ما اشترك. كان لكم معي الأسدي، مع السلامة.